ومساء الخير. النهارده معانا انبوكسنج لفئه من فئات السامسونج واللي هي اسمها S20 فئه المعجبين واللي هي FE. الاف اي اللي معانا في منه نوعين، نوع 5G ونوع 4G. طيب ايه الفرق ما بينهم؟ هنقوله قدام شويه. بينزل منه الالوان المشهوره الكحلي واللافندر والابيض، ونضيف كلمه كلاود عشان هم مدخلين اللون السحابي معاه. بالنسبه للسعر ممتاز جدا، بالنسبه طبعا للامكانيات، لان الامكانيات اللي هي فيه اي حد يحلم بيها. والجهاز اللي معايا هو لون لافندر كلاود، زي ما انتوا واخدين بالكم الاس 20 هنا اهو شكل اللون اللافندر. طيب تعال نفتح العلبه ونشوف ايه اللي جواها. طيب بيجي ايه مع العلبه؟ طبعا الشاحن اللي هو ال 15 واط والكابل بتاعها اللي هو التايب سي. اول حاجه هنتكلم عليها وهي التصميم. اولا مسكته ممتازه جدا في الايد كده، مملوكه، يعني انت واصل لزرار الباور وزرار الفوليوم اب والداون. يعني اهو انا كده مسكت الجهاز فتحته اس تي، وسكيورد باي كونكس. طبعا يعرف كونكس دي اللي هي خاصه بسامسونج. الظهر جهاز بلاستيك، والفريم اللي هو الاطار ألمونيوم، وطبعا الازاز يعني تقريبا شبه قابل للكسر، لان هم مش معلين التقنيه اللي فيه واللي هي بيقول لك ضد الكسر بنسبه 6، لا دي بنسبه 3، فيعني برضه الناس تجيب له جراب تحميه. هنا اطار الكاميرا بارز شويه، تقريبا 2 مللي. 3 كاميرات هنتكلم عليهم بكل التفصيل قدام شويه، والكاميرا الاماميه محفوره جوه. وزن الجهاز 193 جرام، السماكة اللي هنا اهو 8.4 ملي متر، مقاوم للمية والغبار بشهادة الاي بي 68. ننزل نص ساعة، عمق 1.5 متر، بس مياه عذبة مش مياه مالحة من البحر. البحر هيبوظها على طول، فنصيحة مني بلاش تجرب. حجم الشاشة 6.5 إنش بدقة 2400 في 1080. تقنية الشاشة سوبر اموليد، لكل انش في الشاشة 405 نقطة، يعني الالوان هتبقى رهيبة فيها. طبعا دي مشهورة جدا في سامسونج. وفي ميزة كمان هنا اهو، ان الشاشة فيها داعم للبصمة، يعني انا اقدر ادخل البصمة من الشاشة على طول، مفيش اي مكان في الباور او في الظهر الجهاز، لا البصمة هنا ممتازة جدا وسريعة. طبعا احنا مش مدخلينها، لسه جهاز مفتوح جديد. والجهاز سريع في الانتقال ما بين البرامج، وخصوصا لو انت بتلعب سريع جدا. ليه؟ لان هو في 120 هرتز، فمش هيعلق معاك، او البرنامج مثلا مش هيفتح، او هيفتح مثلا متاخر، واحنا لا ما فيهوش الكلام ده. وهنيجي نتكلم على الكاميرات. الكاميرات الثلاثه اللي ورا كل واحده فيهم 12 ميجا بكسل، عريضه جدا اللي هي الترا وايد 12 ميجا بكسل، و8 ميجا بكسل مع زوم حقيقي اللي هو تقريب للزومينج بتاعها 3 مرات، هيديك صورة حلوة جدا. والكاميرا الأمامية هنا 32 ميجا بكسل. تصوير الفيديو بيصور 4K 60 فريم بير سكند. وفيها كمان حاجة حلوة جدا اسمها سوبر ستيدي. ايه سوبر ستيدي؟ اللي انت بتسجل الفيديو يبقى الاهتزاز فيه ما يبقاش ظاهر، بس على ال 1080 اللي هو 30 فريم بالثانية، مش على ال 4K. وتصوير البورتري جميل، بس في مشكلة اللي هو الفوكس بتاعه ما بيبقاش مرن، مش سلس، لأنه ما فيهوش اوتو فوكس، فلازم انت اللي بتحدد الفوكس والبعد والحاجات دي. هتتعود عليها مع الوقت وهتبقى بس تطلع لك صور جميلة جدا. طبعا الاس 20 FE نازل منه اصدارين، اصدار 4G واصدار 5G. زي ما اتكلمت في الاول قلت انا معايا ال 5G واللي هو موجود في الامارات. في مصر مثلا في ال 4G وال 5G برضه. بس ايه الفرق ما بينهم؟ الفرق في البروسيسور او نوع المعالج. نوع المعالج في ال 5G طبعا افضل، لان هو سناب دراجون 865. اما ال 4G بيبقى فيه اكسينوس 990. الاثنين طبعا 8 جيجا رام. الجهاز بيدعم شريحتين او شريحة واحدة وميموري كارد.
البلوتوث عالي طبعا، تطور بقى اللي هو 5.0، وطبعا فيها NFC اللي هو نظام الدفع بدون تلامس، وهو ده افضل طبعا في الوضع الحالي اللي احنا فيه عن كوفيد 19. وبالنسبه طبعا لكلنا بندور على ايه؟ على البطاريه في اي تليفون. الجهاز ده بطاريته ضخمه قويه ممتازه 4500 ملي امبير، وبتدعم الشحن السريع اللي هو 25 واط، ولكن الشحن اللي بيجي معاها بيجي 15 واط، وال 15 واط ده بيدينا شحن من 0 ل 50% خلال نص ساعة، 100% ساعة ونص. وبيدعم الشحن اللاسلكي. ايه اللي هو اللاسلكي؟ طبعا انا بحط الشاحن اللاسلكي كده كده هيشحن، او الشحن العكسي اللي هو يبقى الجهاز هو كانه باور بانك، احط السماعة بتاعتي او احط تليفون تاني بيستقبل الشحن اللاسلكي هيشحنه. وبكده نكون خلصنا انبوكسنج للسامسونج S20 FE فئة المعجبين. ان شاء الله الشهر الجاي مراجعة تفصيلية عن اداء الكاميرا، البروسيسور، الجيمز، بيعمل ايه بالظبط، بيسخن ما بيسخنش، كل ده هعرفه خلال شهر، اكون جربته واقول لكم مميزات وعيوب S20 FE. وبالنسبة للسعر هو مميز عندنا في الامارات. ليه؟ ان هو سعره ال 5G 2500، وبيجي معاه سامسونج باي 500 درهم از فاوتشر، اللي هو هيبقى فيه 500 درهم في التليفون تدفع بيهم، اللي هو زي ما احنا قلنا عشان فيه NFC ندفع بيه. وطبعا ال 4G نازل برضو معاه ولكن 400 درهم، وهو سعره اقل شوية اللي هو 2230. والسعر زي ما انتم شايفين على الشاشة في باقي الدول مع اختلاف العملات والاسعار لكل موزع معتمد. وبكده اكون خلصت كل حاجة عن سامسونج S20 FE فئة المعجبين. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، يا ريت ما تنسوش لايك، شير، سبسكرايب. مع السلامة، نشوفكم الحلقة الجاية.